قد يظن كثير من الناس أن السحاب لا وزن له وأنه خفيف الوزن ومعلق بين السماء والأرض والحقيقة أن متوسط وزن السحاب قد يزيد عن ثلاثة آلاف طن بل قد تزن بعض السحب الركامية أكثر من ستة ملايين طن وهذا ما يعادل ستة آلاف حوت أزرق فسبحان من أنشأ السحاب الثقال وعلقها بين السماء والأرض بوزنها الثقيل وأمر بها الرياح تسوقها إلى البلد الميت فسبحان من يبسط السحاب في السماء كيف يشاء فلكل سحابة من هذه السحب صورة ووزن وأثر تختلف فيه عن الأخرى فسبحان من يؤلف بينه ويجعله ركاما وسبحان من يكون السحاب في السماء جبالا فيها من برد فهذه السحب وما تحمله من الماء جعلها الله عز وجل رزقا للعباد فأسقانا منها ماء فراتا فأخرج به كل الثمرات فمن قطرات الماء استمدت الأرض قوام الحياة بكل تفاصيلها وفصائلها فحفظ الماء سر البقاء للبشر والكائنات والنباتات فسبحان من أنزل الماء من السماء أمطارا وحفظه على وجه الأرض أنهارا وخزنه في باطنها عيونا وآبارا